كل ما يلمسه الضوء جزء من مملكتنا أرض العزة. حكمها مسؤولية كبيرة يا كيارا، وعندما تصبحين ملكة انتبه، احترسوا. كايون. عذرا يا أبي، أنا وبونجا كنا نلعب الكرة و... كايون لم يصد الكرة. ماذا؟ لست زرافة يا بونجا، رميتها عليا جدا. كايون، وأنت لم تصدها. بونجا، حقا فلتصد هذا. يا أولاد. كايون، أنا أريد الحديث مع أختك، سوف تراقب الغزلان اليوم. لأنني سوف أكون ملكة أرض العزة. نعم نعم، أنا أعرف هذا الأمر. على الأقل أخطط لمستقبلي، لكن ماذا ستكون أنت في المستقبل يا أخي؟ مستمتعا؟ يكفي هذا، توقف كلاكما الآن. كايون، لما لا تلعب مع بونجا بمكان آخر؟ نعم، أعرف أفضل مكان. هيا.